السلام عليكم. اليوم غنخرجوا شوية من الجو ديال ال reaction والضحك. غادي نهضر على هاد البنت مسكينه اللي دازوله على راسها وعوجوا لها الفك ديالها من هنا. اي واحد طلع لي هاد الفيديو ما بارطاجاش، عرف راسك راك ماشي راجل. ولا خليتي هاد الفيديو وقف عندك، فعرف راسك انك ظلمتي ديك البنت، ما غتاخدش حقها. هذيك البنت مسكينه صغيرة، حافر ليها باها حفره في الرملة، كتلعب في البحر، جاو دازو عليها شي وحدين بكات كات، عربه رباعية الدفع، عوجوا لها الفك ديالها، فرقعوا لها الراس ديالها. حيت هو ولد الفشوش، خرج قال لباها حنا راه عندنا الفلوس. واش كيجيب لكم الله ان المغرب ماشي دولة الحق والقانون؟ راه بالعكس، راه ملي كتولي شي حاجة مسالة راي عام، صافي عرف بان القانون غادي ياخذ المجرى ديالو. داكشي علاش اخويا حنا المغاربة حنا راه معاك، وكل شيء غادي يدوي عليك باش تاخذ حقك ويبقاو عبره لاي واحد كيجيب ليه الله انك بفلوسك، بوالديك عندهم الفلوس، راه تقدر دير اللي بغيتي وتادي الناس كما بغيتي. فراه كاين القانون، كاين العدالة، وان شاء الله غادي ياخذ الحق ديالو. كما اديتي ديك البنت الصغيرة، وكما تبليتي على باها، وكما حقرتي على باها وقلتي لي انت عندك الفلوس، فراك غادي تدخل للحبس وتاخذ الجزاء ديالك. اي واحد طلع لي هذا الفيديو ما يخليش عنده، يبارطاجي، حيت انا غادي نحط التصويره ديال الاب والبنت وهما في المستشفى. ما تخليش عندك هذا الفيديو، بارطاجيه على قبل ديك البنية الصغيرة باش تاخذ الحق ديالها. السلام عليكم.